السلام عليكم ورحمة الله، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. كيفكم يا سابع؟ اليوم درسنا أيضا درس تلاوة وتجويد، بس درسنا كتير سهل وكتير واضح وكتير سريع، راح تفهموه بسهولة. راح أشرح لكم إياه بطريقة كتير حلوة. بلشنا إحنا عن أحكام الميم الساكنة. الميم الساكنة، الأحكام في التجويد عن النون الساكنة وعن الميم الساكنة. إحنا في هذا الصف راح نأخذ عن الميم الساكنة. أحكام الميم الساكنة 3 بس. الإدغام الشفوي، نحط أحكام الميم الساكنة أشياء دائما، كل اسم لكن بنضيف عليه الشفوي. إدغام شفوي، إخفاء لكن شفوي، إظهار شفوي. إذن إحنا المرة الماضية زي ما أنتم متذكرين تعرفنا عن الميم الساكنة والميم المتحركة. اليوم رح نعرف أحد أحكامها. الحكم الأول إدغام شفوي. الإدغام معناه إنه أنا في عندي ميمتين، واحدة ساكنة واحدة متحركة، بدي أحطهم مع بعض أخليهم ميم واحدة مشددة. نرجع. إدغام، في عندي ميمتين، ميم ساكنة ميم متحركة، أنا بدي ألفظهم ميم واحدة مشددة عليها شدة مع وجود الغنة، وهي صوت يخرج من الخيشوم، لا علاقة له باللسان. هي صوت جميل أخن يخرج من الخيشوم، هي الغنة. طيب تعالوا نشوف الأمثلة ونطبق. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. هاي قراءة عادية، بدي أقرأها، بدي أركز على الميمات. تعالوا نكبر الشاشة مع بعض. اكبر يا شاشة، مش راضية تكبر. تمام، حاطين علامة خط أحمر تحت أطعمهم من ميم، اللي بأطعمهم آخريتها ميم ما عليها ولا أي حركة، معناته ميم ساكنة. والميم اللي بعدها ميم مشددة مكسورة، في عليها شدة وفي عليها كسرة. هذه الشدة هي علامة إنه هون في عندي إدغام، أنا لازم أخليها مشددة. فشو بننطقها؟ أطعمهم من، دمجت الميم الساكنة تبعت أطعمهم مع الميم المكسورة من خليتها أطعمهم من. لو إنه بالصف كان سمعتكم وبينت لكم وخليتكم تطبقوا من مع وجود الغنة التي تخرج من الأنف. طيب، وآمنهم من خوف، آمنهم آخرتها ميم ساكنة، أي شايفين ما عليها حركة. بعدين الميم اللي بعدها مكسورة يعني عليها كسرة، وفي الشدة وهي علامة حكينا الإدغام. كيف بنلفظها؟ آمنهم من. تمام. الآية الثانية عليهم مؤصدة. عليهم الميم ساكنة وما بعدها ميم مضمومة، مش يعني مو شرط تكون دائما مكسورة، هي هنا مضمومة. عليهم مؤصدة. هذول الميمتين خليتهم باللفظ ميم واحدة ايش؟ مشددة باللفظ، لكن بالرسم مكتوبها عليهم مؤصدة. لكن لما أتلوها تلاوة وتجويد أحكي عليهم مؤصدة. الآية الثالثة أنهم مبعوثون عفوا. أنهم الميم ساكنة ومبعوثون الميم مفتوحة. مبعوثون، إنهم مبعوثون. الآية الأخيرة ألم نخلقكم من ماء. ألم نخلقكم من، الميم نخلقكم ساكنة وما بعدها مكسورة. إذا هيك إحنا طبقنا الإدغام الشفوي. نرجع على السريع نعرفه، هيته موجود عندي هنا. نحط على التعريف عرف. ما هو الإدغام الشفوي؟ ما هو الإدغام الشفوي؟ هو إدخال ميم الساكنة في الميم المتحركة التي تأتي بعدها بحيث تصيران ميما واحدة مشددة. هون انتهى التعريف. اللي بحكي لي إدخال ميم المتحركة بالساكنة
غلط. الميم الساكنة ندخلها في المتحركة، أول شي ساكن بعدين متحرك. هل إله اسم تاني؟ نعم، اسمه الأول إدغام شفوي، اسمه التاني إدغام متماثلين. شو يعني مثل إيش اسمه إدغام متماثلين؟ لأنه أنا أدغمت حرف بحرف، اتنين بيشبهوا بعض، متماثلين، كوبي بيست. الميم تشبه الميم بس إيش اختلفت الحركة، فإذا إدغام متماثلين هو نفسه الإدغام الشفوي. عللي هون نكتب، يلا معاي. علل سمي بإدغام متماثلين لأنه يدغم في حرف مثله، يدغم ويكون في كلمتين متتاليتين. علل لماذا سمي بإدغام متماثلين؟ لأنه يدغم في حرف مثله، يعني يدغم الميم الساكن في الميم المتحرك. ملاحظة مهمة، لا يكون الإدغام الشفوي إلا في كلمتين متتاليتين. ما بصير يكون في ميمتين بنفس الكلمة وأدغمهم، لا، الإدغام الشفوي هو يكون في كلمتين منفصلتين متتاليتين. شو هو الحرف تبع الإدغام الشفوي؟ واحد بس، حرف الميم، واحد ساكن وبعده متحرك. درس كتير سهل، كتير سهل يا سادس. هلأ في عليكم انتو تطبقوا تطبيق هاي الآيات. والله أنبتكم من الأرض نباتا، تحطوا الدائرة على أنبتكم من وتطبقوها، أنبتكم من، مع ملاحظة وجود الصوت الغنة اللي بيخرج. يرسل السماء عليكم مدرارا. كملوا الأسئلة، ويعني انتوا تدربوا وشوفوا. أهم شي في الدرس زي ما حكينا تعريف الإدغام الشفوي، وإن شاء الله لما نرجع على المدرسة بخليكم تتدربوا عليه وأقيمكم عليه. هيك درسنا انتهى يا سادس. أي سؤال بستناه منكم. يعطيكم العافية والسلام عليكم ورحمة الله.